اختتم اليوم في محافظة الضالع فعاليات الدورة التدريبية للمعالجة التكاملية لحالات الحصبة والدفتيريا والسعال الديكي التي تستهدف عدد 30 متدربا من الأطباء ومساعدي الأطباء وبدعم من منظمة الصحة العالمية، وذلك بحضور نائب مدير الصحة بالمحافظة الدكتور محسن البهلي. واستعرضت الدورة عددا من المحاور الرئيسية الهادفة إلى إيصال المعلومات الصحيحة عن هذه الأمراض للكادر الصحي العامل وعبرهم إلى عامة الناس، والخطورة الناجمة عن امتناع الأهالي عن تطعيم أطفالهم.